اللهم لا تجعل لنا يا ربنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا أديته، ولا هما إلا فرجته، ولا رزقا إلا وسعته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مظلوما إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا هديته، ولا ذي حاجة إلا لبيته. اللهم احفظ مصرنا وأمن جندنا وصب الخير على بلادنا صبا صبا، لا تجعل يا ربنا عيشنا كدا كدا، اجعل يومنا خيرا من أمسنا وغدنا خيرا من يومنا، سلمنا من ألسنة الناس وسلم الناس من ألسنتنا. اللهم قنا شر الحساد والحقاد، احفظنا من أعين الناظرين وقلوب الحاسدين كما حفظت الروح في الجسد، إنك على كل شيء قدير. اللهم رب الركن والمقام، رب المشعر الحرام، أقرئ رسول الله من كل مسلم السلام، وصلي وسلم وبارك على خير الأنبياء والمرسلين وآليهم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، أقول ما تسمعون وأستغفر الله مما تعلمون ومما لا تعلمون، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وربك دوما يقول إني قريب. أترككم في معية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.